السلام عليكم، كي دايرين؟ كلشي بخير؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده ان شاء الله. فاليوم ان شاء الله كنقترح عليكم الخبز بالحليب. فكنحتاج لواحد ربعة ديال الدقيق الابيض، كنحتاج لواحد كاس ديال الحليب يكون دافي، كنحتاج واحد الملعقه كبيره ديال الخميره ديال الخبز، ملعقه كبيره ديال السكر حبيبات، وقبصه ملح. فغادي نبداو على بركه الله، غادي نعجنوا الخليط ديالنا بالملعقه فقط. فهاد الخبز لا داعي للدلك باليدين، فانا غادي نستعمل فقط الملعقه. فداك الحليب غادي نضيفو لديك الخميره مع السكر وغادي نخلطهم، ومن بعد غادي نضيفهم للدقيق مع الملح، وغادي نجمع الكل بالحليب الدافي حتى كنحصلوا على عجين يكون رخو. فكما كتلاحظوا معايا فانا كنخلط بالملعقه الخشبيه مع اضافه الحليب تدريجيا. فكما كتلاحظوا معايا تيكون العجين رخو، ما يكونش العجين قاصح، فكنبقاو فقط نخلطوه بالملعقه حتى ما يكونش لينا فيه يعني الكويرات ديال الدقيق، يكون كلشي يعني المكونات نسجموا مع بعض وتخلطوا لينا جيدا حتى كنحصلوا على خليط يعني رطب كما كتلاحظوا معايا بحال هكا. فانا غادي نغطيه بلو فيلم اليمونتير وغادي نخليه يرتاح حتى كيضاعف الحجم ديالو. فلا باس اننا نخليوه واحد نصف ساعه حتى كيضاعف الحجم ديالو، ومن بعد ان شاء الله غادي نبسطوه وغادي نستعنوا بالدقيق لان العجين تيكون رخو. فانا دابا غادي نغطيه ونخليه حتى يرتاح نصف ساعه، ومن بعد ان شاء الله نبدا نشكله. كما كتلاحظوا معايا بعد مرور نصف ساعه 30 دقيقه فكينتفخ ليا الخليط. فانا ما درتش كميه كبيره من الدقيق، يعني كما كتلاحظوا معايا فانا يعني رابعه 250 غرام ديال الدقيق حتى 300 غرام ديال الدقيق فقط، يعني ما درتش كميه كبيره. فانا كنرش يعني السطح ديالي بالدقيق جيدا وكنفرغ العجين لان كتكون العجين رخوه. ما غاديش نعاودو نعجنوها باش ما نطيحوش ديك الخميره، كنخليوها فقط بحال هكا وكنجمعوا شويه باليدين ديالنا. من بعد غادي نقسموا الى كويرات صغيره. فصدقوني هاد الخبز كيجي لذيذ بزاف، كيجي رطب، يعني كيصلح لشهر رمضان ان شاء الله نحتفظوا به في المجمد، كيجي لذيذ وكيجي زوين بزاف. وغادي تشوفوا معايا انني انا استعنت درت يعني الخبز محمص كما كتلاحظوا معايا في الفوق، هو اللي درت يعني دهنته بالماء ودرت الخبز المحمص ليه، فكيجي لذيذ بزاف. كنتمنى ان شاء الله هاد الخبز تجربوه وتقولوا لي كيفاش جاكم في التعليقات. فانا دابا غادي نبدا نقطع العجين ديالي الكويرات وغادي نبدا نستعين بالدقيق لان كما قلت لكم فالخليط يعني رخو، يعني خفيف بزاف. غادي نستعنوا بالدقيق باش نشكلوا كويرات، ومن بعد ان شاء الله ندهنوهم بالماء، يعني ماء فقط. وغادي نديروا الوجه ديالهم، نمرروا الوجه ديالهم في الخبز المحمص. يكون شويه خشين، خبز محمص يكون شويه خشين، ما يكونش يعني مطحون. فكما كتلاحظوا معايا فانا دابا يعني شكلت كويرات من هاد الكميه ديال الدقيق، فعطاتني ثلاثه الكويرات.
فاستعنت بالدقيق. غادي نوضعهم في يعني في لاطه تكون مرشوشه بالدقيق اولا مفروشه بورق بورق الطهي بابي كويسه. وغادي دابا نحط ان شاء الله دوك الكويرات ديال العجين، وغادي ندهنهم بالماء يعني بشيطه. غادي ندهنهم من الفوق بشويه ديال الماء باش يلتصق ليا فيهم داك الدقيق مع الخبز المحمص. فكما قلت لكم الخبز المحمص ما خصناش نطحنوه يكون عندنا بودره، وانما يعني خصو يكون خشين باش يجينا في الديكور زوين. فكما كتلاحظوا معايا فانا دابا يعني دهنت الكويرات ديالي بالماء، وغادي ناخذ هذاك الخبز المحمص كما كتلاحظوا معايا كندهن الوجه ديالهم، وغادي نغطي الوجه ديالهم جيدا بهذاك الخبز المحمص مع نرشهم بواحد الرشه بالدقيق من الفوق، وندخلهم الفرن يكون ساخن على درجه حراره متوسطه حتى كيتنفخوا لينا وكيجيو خاويين ويعني كله خبز يعني كله متقب من الداخل، كيجيو لذاذ بزاف. فصدقوني جربوهم. فهاد الخبز ديال الحليب كيجي يعني لذيذ بزاف زوين يعني الفطور ديال الصباح. دابا الخبز ديالي من بعد ما ساليته فانا غادي ندخلو الفرن كما قلت يكون سخون على درجه حراره متوسطه، ومن بعد تشوفوا معايا ان شاء الله في الشكل النهائي ديالو من بعد ما يطيب. كيف ما كتلاحظوا من بعد ما خرجناه من الفران فكيجي من فوق بحال هكا، كيجي مهوي من الداخل، كيجي يعني طب. كنتمنى ان شاء الله الفيديو ديال نهار اليوم ينال اعجابكم وتجربوه. فصدقوني كيجي لذيذ بهاد لاشابلو. ان شاء الله تجربوه لوليداتكم الفطور الصباحي. نتمنى ان شاء الله الفيديو ديال نهار اليوم ينال اعجابكم. ما تنساوش تعملوا جيم، تشتركوا في القناه باش تصلوا بكل جديد. سلامه.